تبارك الله إلهنا كل حين الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. المجد لك يا إلهنا ورجانا، المجد لك أيها الملك السماوي المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان المالئ الكل كنز الصالحات ورازق الحياة. هلما واسكن فينا وطهرنا من كل دنس وخلص أيها الصالح نفوسنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا يا سيد، تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس، اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجواري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير. لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. هلم نسجد ونركع لملكنا وإلهنا. هلم نسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. هلم نسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وإلهنا. لما دعوت استجبت لي يا إله بري، في الحزن فرجت عني، ترأف علي واستمع إلى صلاتي. يا بني البشر، إلى متى أنتم ثقيلو القلوب؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ فاعلموا أن الرب قد عظم باره. الرب يستمع لي حينما أصرخ إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، والذي تقولونه في قلوبكم تندموا عليه في مضاجعكم. قربوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد ارتسم علينا نور وجهك يا رب. منحت قلبي سرورا من نتاج الحنطة والخمر والزيت، شبعوا. فبالسلام أرقد وأنام، لأنك أنت يا رب أسكنتني لوحدي على الرجاء. يا رب لا توبخني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي أيضا قد ارتعبت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد يا رب نجي نفسي وخلصني نظرا لرحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكرك، وهل في الجحيم من يعترف لك؟ قد تعبت من تنهدي، أغسل في كل ليلة سريري، وبدموعي أبلل فراشي. تعكرت من الغيظ عيناي، غدوت هارما تجاه أعدائي. ابعد عني يا جميع فاعلي الإثم، فإن الرب قد سمع صوت بكائي. سمع الرب تضرعي، قبل الرب صلاتي. فليخزى جميع الأعداء ويضطربوا، ليرتدوا إلى الوراء ويخزوا كل الخزي عاجلا. إلى متى يا رب تنساني أي إلى الأبد؟ إلى متى تواري وجهك عني؟ إلى متى أفكر في نفسي وأتوجع في قلبي نهارا وليلا؟ إلى متى يترفع عدوي علي؟ انظر واستمع لي أيها الرب إلهي، أنر عيني لئلا أنام نومة الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه ويبتهج محزنيا إذا أنا زللت. أما أنا فعلى رحمتك توكلت، قلبي يبتهج بخلاصك، أرتل للرب المحسن إلي وأسبح لاسم الرب المتعالي. انظر واستمع لي أيها الرب إلهي، أنر عيني لئلا أنام نومة الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. إليك يا رب رفعت نفسي، إلهي عليك توكلت، فلا أخزى إلى الأبد ولا يتضاحك علي أعدائي. فإن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يأثمون بلا سبب. عرفني يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى حقك وعلمني، فإنك أنت هو الله مخلصي، وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك، فإنها منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلي لا تذكرها، بل من أجل صلاحك يا رب اذكرني بحسب رحمتك.
الرب صالح ومستقيم، لذلك يضع ناموسا للخاطئين في الطريق، يهدي الودعاء بالعدل، يعلم الودعاء طريقه. طرق الرب كلها رحمة وحق لمن يطلبون عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر خطيئتي فإنها كبيرة. من هو الإنسان الذي يخاف الرب؟ فإنه يضع له ناموسا في الطريق الذي اختاره. نفسه تقيم في الخيرات ونسله يرث الأرض. الرب سور للذين يخافونهم ولهم يكشف عهده. عيناي إلى الرب في كل حين لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني فإني وحيد ومسكين. أحزان قلبي تفاقمت فأخرجني من شدائدي. انظر إلى مذلتي وتعبي واغفر جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي فقد كثروا وأبغضوني بغضا جائرا. احفظ نفسي ونجني لا أخزى فإني عليك توكلت. الأبرياء والمستقيمون التصقوا بي لأني إياك انتظرت يا رب. اللهم افتدي إسرائيل من جميع أحزانه. عليك يا رب توكلت فلا أخزى إلى الأبد. بعدلك نجني وأنقذني، أمل إلي أذنك، أنقذني سريعا. كن لي إلها ناصرا وبيت ملجأ لتخلصني، فإنك أنت قوتي وملجئي، ومن أجل اسمك تهديني وتعولني. أنت تخرجني من هذا الفخ الذي أخفه لي، لأنك أنت يا رب هو ناصري. في يديك أستودع روحي، ولقد افتديتني أيها الرب إله الحق. أنت أبغضت الذين يحتفظون بالأباطيل مجانا، أما أنا فعلى الرب توكلت. أنا أفرح وأتهلل برحمتك، لأنك نظرت إلى بؤسي وخلصت من الشدائد نفسي، ولم تحبسني في أيدي الأعداء. أنت قمت في السعة رجلي. ارحمني يا رب فإني حزين. انزعجت من الغيظ عيني ونفسي وأحشائي، لأن حياتي قد فنيت بالأوجاع وأعوامي بالزفرات. ضعفت من البؤس قوتي واضطربت عظامي. صرت عارا لدى جميع أعدائي وأي عار لجيراني، وفزعا لمعارفي. والذين رأوني خارجا هربوا مني. نسيت كميت من القلب، صرت كالإناء الضائع. سمعت المذمة من كثيرين ممن يسكنون حولي. عند اجتماعهم جميعا علي تآمروا على أخذ نفسي. أما أنا فعليك توكلت يا رب. قلت إنك أنت إلهي في يديك نصيبي. نجني من يد أعدائي ومن مضطهدي. أضي بوجهك على عبدك، خلصني برحمتك يا رب. لا أخزى فإني دعوتك. ليخزى الكفرة وليهبط إلى الجحيم، لتخرس الشفاه الغاشة الناطقة بالإثم على الصديق بكبريان واحتقار. يا لغزارة صلاحك الذي ذكرته للذين يخافونك يا رب، وأتممته للمتكلين عليك تجاه بني البشر. إنك تسترهم بستر وجهك من مشاغبة الناس، تضللهم في مظلة من ألسنة المخاصمين. تبارك الرب الذي جعل رحمته مدينة حصينة تثير الإعجاب. أنا قلت في ذهولي إني نبثت من أمام عينيك، لذلك استمعت إلى صوت تضرعي حينما صرخت إليك. أحب الرب يا جميع أبراره، لأن الرب يبتغي الحق ويجازي الذين يعملون الكبرياء بإفراط. تشجعوا ولتتشدد قلوبكم يا جميع المتكلين على الرب. الساكن في عون العلي في ستر إله السماء يقيم، يقول للرب: أنت ناصري وملجئي وإلهي فأتكل عليه. لأنه ينجيك من فخ الصيادين ومن كل قول مزعج. بمنكبيه يظللك وتحت أجنحته تلتجأ. بسلاح يحوطك حقه، فلا تخشى من هول الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسري في الظلام ولا من وقعة وشيطان تصادفه عند الظهيرة. ألوف يسقطون عن يسارك ورباوات عن يمينك، ولا أحد منه يدن إليك، بل ترى بعينيك وتعاين مجازات الخطأ. لأنك أنت يا رب هو رجائي، أنت جعلت العلي ملجأ لك، فلا يداهمك شر ولا تدنو ضربة من مسكنك.
لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في جميع طرقك، على الأيدي يحملونك لئلا تصدم بحجر رجلك، فتطع الأفعى والثعبان وتدوس الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه وأستره لأنه عرف اسمي، يصرخ إلي فأستجيب له، معه أنا في الضيق فأنقذه وأمجده من طول الأيام، أشبعه وأريه خلاصي. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين، آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين، آمين. أنا والله فلموي والأمم ونزيمه، لأن الله معنا. اسمعوا إلى قاسي الأرض، لأن الله معنا. أيها الأقوياء انغلبوا، لأن الله معنا. لأنكم وإن قويتم فستنغلبون أيضا، لأن الله معنا. ذكرتم به ولشيء الرب، لأن الله معنا. وأي قول قلتموه لا يثبت فيكم، لأن الله معنا. أما خوفكم فلا نتقي ولا نتزعزع له، لأن الله معنا. ورب إلهنا فهو الذي نقدسه ويكون لنا خوفا، كنت عليه متوكلا كان هو لتقديسا، لأن الله معنا. فسأكون عليه معولا فأخلص به، لأن الله معنا. أنا ذا والأولاد الذين أعطانيهم الله، لأن الله معنا. إن الشعب السالك في الظلمة أبصر نورا عظيما، لأن الله معنا. أيها السكان في بلد الموت وظلمته نور يشرق عليكم، لأن الله معنا. لأنه قد ولد لنا صبي وابن أعطينا، لأن الله معنا. والذي رياسته على عاتقه، لأن الله معنا. وسلامه ليس له حد، لأن الله معنا. ويدعى اسمه رسول الرأي العظيم، لأن الله معنا. مشير عجيبا، لأن الله معنا. إلهًا قويًا مسلطًا رئيس السلام، لأن الله معنا. أبا الدهر الآتي، لأن الله معنا. المجد للآب والابن والروح القدس، لأن الله معنا. الآن وكل أوان وإلى دار الدائرين، آمين، لأن الله معنا. معنا هو الله فاعلموا أيها الأمم ونازموا، لأن الله معنا. إذ قد عبرت النهار أشكرك يا رب وأسألك أن تهب لي العشية مع الليلة بغير خطيئة يا مخلص وخلصني. المجد للآب والابن والروح القدس. إذ قد عبرت النهار أمجدك أيها السيد وأطلب منك يا مخلص أن تمنحني العشية مع الليلة غير مشككة وخلصني. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. إذ قد عبرت النهار أسبحك يا قدوس وأطلب منك أن تهب لي العشية مع الليلة غير مختالة يا مخلص وخلصني. إن طبيعة الشيروبيم غير المتجسدة تمجدك بتسابيح عادمة السكوت،
والسرافيم الحيوانات ذوات الستة الأجنحة يعلونك بأصوات لا تفتو، وجنود الملائكات كلهم يسبحونك بتهليلات مثلثة التقديس، لأنك قبل الكل لم تزل أيها الآب ولك ابنك نظيرك في عدم الابتداء، وبما أنك حامل روح الحياة المساوي لك في الكرامة توضح أن الثالوث بلا انفصال. أيتها البتول الكلي قدسها أم الإله ويا معيني الكلمة وخدامه، يا جميع مصافي الأنبياء والشهداء بما أن لكم الحياة الخالدة تشفعوا من أجل الكل بغير انقطاع، فإننا كلنا في الشدائد وقعوا، حتى إذا نجونا من ضلالة الخبيث نصرخ بتسبيح الملائكة قائلين: قدوس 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 يا مثلث التقديس، يا رب ارحمنا وخلصنا، آمين. أؤمن بإله واحد آب ضابط الكل، خالق السماء والأرض، كل ما يرى وما لا يرى، وبرب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد، المولود من الآب قبل كل الدهور، نور من نور، إله حق من إله حق، مولود غير مخلوق مساو للآب في الجوهر، الذي به كان كل شيء، الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد بيلاطس البنطي وتألم وقبر وقام في اليوم الثالث على ما في الكتب وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب، وأيضا يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات، الذي لا فناء لملكه، وبالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب، الذي هو مع الآب والابن مسجود له وممجد، الناطق بالأنبياء وبكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية، واعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا، وأترجى قيامة الموتى والحياة في الدهر الآتي، آمين. أيتها سيدة الكل قدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطاة. أيتها السيدة الكل قدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطاة. أيتها السيدة الكل قدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطاة. يا جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين تشفعوا بنا نحن الخطاة. يا جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين تشفعوا بنا نحن الخطاة. أيها القديس يوحنا النبي السابق والسابق ربنا يسوع المسيح تشفع بنا نحن الخطاة. أيها القديس يوحنا النبي السابق والسابق ربنا يسوع المسيح تشفع بنا نحن الخطاة. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين تشفعوا بنا نحن الخطاة. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين تشفعوا بنا نحن الخطاة. يا أبانا الأبرار المتوشحين بالله الرعاة ومعلم المسكونة تشفعوا بنا نحن الخطاة. يا أبانا الأبرار المتوشحين بالله الرعاة ومعلم المسكونة تشفعوا بنا نحن الخطاة. أيها القديس نكتاريوس الصانع العجائب تشفع بنا نحن الخطاة. أيها القديس نكتاريوس الصانع العجيب
عجائب تشفع بنا نحن الخطأ. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك لا تخذلينا نحن الخطأ. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك لا تخذلينا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ وارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب اغفر خطايانا. يا سيد تجاوز عن سيئاتنا. يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين أمين. أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير. لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين آمين. أنر عيني أيها المسيح الإله لئلا أنام إلى الوفاة لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن والروح القدس. اللهم كن نصيرا لنفسي فإني في وسط فخاخ كثيرة سالك فأنقذني منها وخلصني أيها الصالح بما أنك محب للبشر الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين أمين. لأنه ليس لنا دالة لأجل كثرة خطايانا فأنت توسلي إلى المولود منك يا كلية الوقار لأنه رحيم وقادر على خلاصنا الذي قبل أن يتألم من أجلنا. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. كيري ليسون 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 كيري ليسون. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. كيري ليسون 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 كيري ليسون. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين أمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم التي بغير فساد ولدت كلمة الله وهي حقا والدة الإله إياك نعظا. بسم الرب بارك أيها الأب القديس. بالصلوات يا بين القديسين أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. أمين. يا رب يا رب يا من أنقذتنا من كل سهم يطير في النهار نجنا من كل أمر يسلك في الظلمة وتقبل رفع أيدينا ذبيحة مسائية وأهلنا أن نجوز مسافة الليل بلا عيب غير مجربين من المساوئ وانقذنا من كل اضطراب وجزع يصير لنا من الشياطين وهب نفوسنا تخشعا وأفكارنا اهتماما للفحص بدينونتك العادلة الرهيبة. سمر أجسادنا بخوفك وأمت أعضاءنا التي على الأرض لكي نكون مستنيرين في هدوء النوم أيضا بتأمل أحكامك. أبعد عنا كل تخيل رديء وشهوة ضارة وأقمنا في وقت الصلاة ثابتين في الإيمان وناجحين في وصاياك بمسرة وصلاح ابنك الوحيد الذي أنت معه مبارك ومع روحك الكلي قدسه الصالح المحيي الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. هلموا نسجد ونركع لملكنا وإلهنا. هلموا نسجد ونركع المسيح ملكنا وإلهنا. هلموا نسجد ونركع المسيح هذا هو ملكنا وإلهنا. ارحمني يا الله بحسب عظيم رحمتك وبحسب كثرة رافتكم حمى آثمي. اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطياتي طهرني لأني أنا عارف بإثمي وخطياتي أمامي في كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت لكي تتبرر في أقوالك وتسكو في قضائك. أنا ذا بلا أسامح بلا بي وبالخطايا ولدتني أمي لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها. تنضحني بالزوفة فأطهر وتغسلني فأبيض وأكثر من الثلج
تسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظامي الذليلة. أعرض بوجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي. قلبا نقيا أخلق في يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي. لا تطرحني من أمام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. نحني باجة خلاصك وبروح رياسي أعضدني. فعلم الأثماء طرقك والكفرة إليك يرجعون. نجني من الدماء يا الله إلى خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبحتك، لأنك لو أردت الذبيحة لكنت الآن أعطي. لكنك لا تسر بالمحرقات، فالذبيحة لله روح منسحق. القلب المتخشع والمتواضع لا يرذله الله. أصلح يا رب مسرتك صهيون، والتبنى أسوار أورشليم. حينئذ تسر ذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك العجول. يا رب استمع صلاتي وليدخل عليك صراخي. لا تصرف وجهك عني، أمل إلي أذنك في أي يوم أحزن. استجب لي سريعا يوم أناديك، لأن أيامي قد فنيت كالدخان وعظامي جفت كالوقود. ذويت كالعشب ويبس قلبي، لأني سهوت عن أكل خبزي. من صوت أنيني لصق عظمي بلحمي، شابهت قوق البرية. صرت كالبومل في الخربة، تولاني الأرق، وأمسيت كالعصفور المعتزل على السطح. أعدائي عيروني طول النهار، والذين كانوا يمدحوني تحالفوا علي، لأني أكلت الرماد مثل الخبز ومزجت شرابي بدموعي. بداعي غضبك وسخطك فإنك رفعتني ثم طرحتني. أيام كفأت مثل الظل وأنا ذويت مثل العشب. أما أنت يا رب فتبقى إلى الأبد، وذكرك إلى جيل فجيل. وستنهض وترأف بصهيون، فقد حان أن ترأف بها، والمقات قد حضر. لأن عبيدك سر بحجارتها وحن إلى ترابها. وتخشى الأمم اسمك يا رب وكل الملوك مجدك، لأن الرب سيبني صهيون ويظهر فيها بمجده. نظر إلى صلاة المتواضعين ولم يرذل طلبتهم، فليكتب هذا للجيل الآخر. والشعب الذي يخلق يسبح الرب، لأنه تطلع من علو قدسه. الرب من السماء على الأرض أشرف، ليسمع أنين المحتقلين ويفك أبناء المائتين. لكي يحدث باسم الرب في صهيون وبتسبحتي في أورشليم، عند اجتماع الشعوب والملوك جميعا لكي يعبدوا الرب. قال الشعب بما تبقى له من قوة: اكشف لي يا رب ما تبقى من عمري. لا تقبضني في نصف أيامي، فإن سنيك إلى جيل الأجيال. يا رب في البدء أنت أسست الأرض، والسموات هي صنع يديك. هن يفنين وأما أنت فتبقى، وكلهن يبلين كالثوب وتطويهن كالرداء فيتبدلن. أما أنت فتبقى كما أنت، وسنوك لن تفنى. أبناء وعبيدك يسكنون الأرض، وذريتهم تستقيم إلى الأبد. أيها الرب الضابط الكل، إله آبائنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب ونسلهم الصديق، يا صانع السماء والأرض وكل عالمهما، يا من قيدت البحر بكلمة أمرك، يا من قفلت اللجى وختمتها باسمك المرهوب المجيد، يا من يرهب الكل ويرتعد من وجهه قدرته، لأن عظم جلال مجدك لا يحتمل، وسخطك بالوعيد على الخطأ لا قوام له، ورحمة موعدك لا تحصى ولا يستقصى أثرها، لأنك أنت الرب العلي المتحنن الطويل الأناة والجزيل الرحمة والتواب على مساوئ الناس. أنت يا رب على حسب كثرة صلاحك وعدت بالتوبة والغفران للمخطئين إليك، وبكثرة رافاتك حددت توبة للخطأ للخلاص. فأنت أيها الرب إله القوات لم تضع التوبة للصديقين لإبراهيم وإسحاق ويعقوب الذين لم يخطئوا إليك، بل وضعت التوبة لي أنا الخاطئ، فإني قد أخطأت أكثر من عدد رمل البحر. قد تكاثرت آثامي يا رب، قد تكاثرت آثامي،
ولست أنا بأهل أن أتفرس وأنظر علو السماء من كثرة ظلمي، وأنا منحن بكثرة قيود الحديد لئلا أرفع رأسي، وليست لي راحة لأني أغضبت غضبك والشر أمامك صنعت، إذ لم أصنع مشيئتك ولا حفظت أوامرك. فالآن أحني ركبة قلبي مبتهلا إلى صلاحك. أخطأت يا رب أخطأت، وبآثامي أنا عارف، لكنني أسألك متضرعا، اغفر لي يا رب اغفر لي، ولا تهلكني بآثامي، ولا إلى الأبد تحقد علي حافظا علي شروري، ولا تسجني في أسافل الأرض، لأنك أنت هو الله إله التائبين، وفي توضح كل صلاحك، لأني أنا غير مستحق، فتخلصني على حسب كثرة رحمتك، وأسبحك كل حين جميع أيام حياتي، لأن إياك تسبح كل قوات السماوات، وإليك المجد إلى دهر الداهرين. آمين. قدوس الله قدوس قوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الدهرين. أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، ليتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. ارحمنا يا رب ارحمنا، لأننا متحيرون عن كل جواب، فهذا التضرع نقدمه لك نحن الخطاب، أيها السيد فارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس ارحمنا يا رب، لأننا عليك اتكلنا، فلا تسقط علينا جدا ولا تذكر آثامنا، لكن انظر الآن بما أنك المتحنن وأنقذنا من أعدائنا، لأنك أنت إلهنا ونحن شعبك وكلنا صنع يديك، وباسمك ندعى الآن وكل آوان وإلى دار الدارين. آمين. افتح لنا باب تحنن يا والدة الإله المباركة، فإننا باتكالنا عليك لا نخيب، وبك ننجو من كل الشدائد، لأنك أنت خلاص لجنس المسيحي. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله إياك وعبدا. باسم الرب بارك أيها الأب القديس. بصلوات أبانا القديسين أيها الرب يسوع المسيح إلهنا، ارحمنا وخلصنا. آمين. أيها السيد الإله الآب الضابط الكل والرب الإبن الوحيد يسوع المسيح والروح القدس اللاهوت الواحد والقوة الواحدة، ارحمني أنا الخاطئ، وبأحكام تعرفها خلصني أنا عبدك غير المستحق،
فإنك مبارك إلى دهر الداهرين. أمين. هلموا نجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا نجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا نسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وإلهنا. اللهم بادر إلى معونتي، يا رب أسرع إلى إغاثتي، ليخزى ويخجل الذين يلتمسون نفسي، ليرتد إلى الوراء ويخزى الذين يبتغون لي الشر، ليرجع في الحال ويخزى القائلون لي نعما نعما، وليفرح ويبتهج بك جميع الذين يبتغونك يا الله، وليقل في كل حين محبي خلاصي، ليتعظم الرب. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومنقذي يا رب فلا تبطئ. يا رب استمع إلى صلاتي وأنصت بحقك إلى طلبتي، استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، لأنه لن يتزكى قدامك حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل إلى الأرض حياتي، وأجلسني في الظلمة مثل موت الدهر، وأجرى علي روحي واضطرب في قلبي. تذكرت الأيام القديمة وهذثت في كل أعمالك، وتأملت في صنائع يديك، بسطت يدي إليك نفسي أمامك كأرض مجدبة. أسرع فاستجب لي يا رب فقد فنيت روحي، لا تصرف وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب. اجعلني في الغداة مستمعا لرحمتك فإني عليك توكلت، عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي، أنقذني من أعدائي يا رب لأني لجأت إليك، علمني أن أعمل رضاك لأنك أنت هو إلهي، روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة، من أجل اسمك يا رب تحييني، بعدلك تخرج من الضيق نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي، وتهلك كل الذين يحزنون نفسي لأني أنا عبدك. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة، نسبحك نباركك نسجد لك نمجدك، نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك. أيها الرب الملك الإله السماوي الآب الضابط الكل، أيها الرب الإبن الوحيد يسوع المسيح، ويا أيها الروح القدس، أيها الرب الإله يا حمل الله يا ابن الآب، يا رافع خطيئة العالم ارحمنا، يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا، أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا، لأنك أنت وحدك قدوس، أنت وحدك الرب يسوع المسيح في مجد الله الآب. أمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب ملجأ إن كنت لنا في جيل وجيل، أنا قلت يا رب ارحمني واشف نفسي لأني قد أخطأت إليك، يا رب إليك لجأت فعلمني أن أعمل رضاك، لأنك أنت هو إلهي، لأن من قبلك هي عين الحياة وبنورك نعاين النور، فابسط رحمتك على الذين يعرفونك. أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة. مبارك أنت يا رب إله أبائنا، مسبح وممجد اسمك إلى الأبد. أمين. لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك. مبارك أنت يا رب علمني وصاياك، مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك، مبارك أنت يا قدوس أنرني بعدلك. يا رب رحمتك إلى الأبد وعن أعمالي يديك لا تعرض. لك ينبغي المديح، لك يليق التسبيح، لك يجب المجد، أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا، قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا، قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك، يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين.
السادس سبحوه في فلك قوته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا سبحوه بحسب كثرة عظمته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان. سبحوه بلحن البوق، سبحوه بالمزمار والقيثارة. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان. سبحوه بالطبل والمصاف، سبحوه بالأوتار والآلات الطراب. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في سبحوه بنغمات الصنوج، سبحوه بصنوج التعليل. كلنا سما فلتسبح الرام. يا سبحوا الله في قدسيه، سبحوا في فلك قوته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا معين سواك.
يكن قديسك شفعاء لنا وصلاحك متشفقا علينا، فكيف كنا نتجاسر ونسبحك يا مخلص يا من تبارك الملائكة بغير فتور؟ فيا أيها العارف مكنونات القلوب أشفق على نفوسنا. اللهم وكل وان وإلى دار الدائرين آمين. كثيرا تكاثرت ذنوبي يا والدة الإله، فإليك لجأت يا نقية طالبا الخلاص، فافتقدي نفسي الضعيفة وتشفعي إلى ابنك وإلى أعطيني غفران المساوي التي فعلتها أيتها المباركة وحدك. يا رب ارحم. كيري ليسون. يا رب ارحم. كيري ليسون. يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له وممجد، المسيح الإله الطويل الأناء كثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ، الداعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظرة، أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا وسهل حياتنا إلى عمل وصاياك. قدس أرواحنا، طهر أجسادنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، نجنا من كل حزن وشر ووجع، أحطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرين محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه، فإنك مبارك إلى الأبد أمين. يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان ولا دهر الدهرين أمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله وهي حقا والدة الإله، إياك نعظم باسم الرب بارك أيها الأب القديس. ليترأف الله علينا ويباركنا ويضئ بوجهه علينا ويرحمنا. أيها الرب وسيد حياتي،
أعتقني من روح البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام الباطل، وأنعم علي أنا عبدك الخاطئ بروح العفة واتضاع الفكر والصبر والمحبة. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين إخوتي، فإنك مبارك إلى الأبد. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين إخوتي، فإنك مبارك إلى الأبد. أمين. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الدائرين أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا يا سيد، تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس، اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الدائرين أمين. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. كن لنا الجوهر يعطينا اليوم، واترك لنا ما علينا يا رب لا لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. أيتها السيدة الطاهرة العذراء النقية عروس الله العادمة العيب البريئة من الدنس، يا من بمولدك المعجز اتحدى كلمة الله بالبشر وطبيعتنا المقصى قرنتها بالسماويين، يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك، يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مستعدة للمسارعين إليها، يا ملجأ كل المسيحيين، لا ترذليني أنا الخاطئ المتدنس بقبح الأفكار والأقوال والأفعال بجملة ذاتي، والصائر بالعزم الخامل عبداً للذات العمر. لكن بما أنك أم للإله المحب البشر، تحنني بتعطف علي أنا عبدك المفرط الخاطئ، واقبلي من شفتي الدنستين ما أقدمه إليك من الابتهال، وبالدالة الوالدية التي لك نحو ابنك ربنا وسيدنا، تهلي إليه لكي يفتح لي جوانح محبتي للبشر وتحننه وخيريته، ويتجاوز عن هفوات التي لا تحصى، ويردني إلى التوبة، ويجعلني لوصاياه حافظاً وفاعلاً مختبراً. واحضري عندي دائماً أيتها الرحيمة الشفوقة الوادة الخير والصلاح. أما في هذا العمر الحاضر فبحرارة الشفاعة والمعونة امنعي عني طوارق المعاندين الرديئة وارشديني إلى الخلاص. وأما في وقت خروج نفس الشقية فاحدقي بي واقصي عني قتام منظر الشياطين الأشرار. وأما في يوم الدينونة الرهيب فنجيني من العقوبات المؤبدة، واجعلني وارثاً لشرف ومجد ابنك وإلهنا المتعذر وصفه، الذي أفوز به بوساطتك ونصرتك أيتها الفائقة القداسة والدة الإله سيدتي، بنعمة ورافة ابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح ومحبتي للبشر، الذي ينبغي له كل مجد وإكرام وسجود مع أبيه الذي لا ابتداء له وروحه الكلي قدسه الصالح والمحي الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. وأعطنا أيها السيد إذ نحن مضطربون إلى النوم راحة نفس وجسد، واحفظنا من رقاد الخطيئة المدلهم ومن كل التذاذ شهوات الظلام الليلية، سكن جماح الأهواء، أطفئ سهام الشرير المحمات الثائرة علينا بغش، بطل شغب أجسادنا وارقد كل معقول الأرضي الهيولاني، وامنحنا يا الله عقلا ساهرا وفكرا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا خاليا من كل تخيل شيطاني، وانهضنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكر أحكامك، وهب لنا أقوال تمجيدك طول الليل
لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلي الإكرام العظيم البهاء أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين آمين. أيتها المجيدة المباركة والدة الإله الدائمة البتولية مريم، قدمي صلاتنا لابنك وإلهنا متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا. الآب رجائي والابن ملجئي والروح القدس ستري، أيها الثالوث القدوس المجد لك. عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، فاحفظيني تحت ستر وقايتك. إن البرايا بأسرها تفرح بك يا ممتلئة نعمة، محافل الملائكة وأجناس البشر، أيتها الهيكل المتقدس والفردوس الناطق، فخر البتولية التي منها تجسد الإله وصار طفلاً، وهو إلهنا قبل الدهور، لأنه صنع مستودعك عرشاً وجعل بطنك أرحم من السماوات. لذلك يا ممتلئة نعمة تفرح بك كل البرايا وتمجدك. أيها الملاك القديس الملازم نفس الشقية والمصاحب حياة الذليلة، لا تهملني أنا الخاطئ ولا تبتعد عني بسبب إسرافي، ولا تعطي فرصة للشيطان الشرير أن يسود باقتداره على جسد هذا المائت، بل أمسك بيدي الشقية المسترخية واهدني إلى طريق الخلاص. نعم يا ملاك الله القديس الحافظ والساتر نفسي الشقية وجسدي، سامحني بكل ما أحزنتك به جميع أيام حياتي، ولا إن كنت قد أخطأت في نهاري هذا اليوم فكن أنت ساترا لي في هذه الليلة، واحفظني من جميع حيل المعاند لكي لا أسخط الله بخطيئة من الخطايا، وتشفع من أجلي إلى الرب ليثبتني في خوفه ويوضحني لخيريته عبدا مستحقا. أمين. السلام لجميعكم ولروحك، لنحن رؤوسنا للرب لك يا رب. أيها السيد الجزيل الرحمة الرب يسوع المسيح إلهنا، أنت بشفاعة أمك القديسة سيدتنا والدة الإله الكلية الطهارة البريئة من كل عيب، وبقوة الصليب الكريم المحيي، بنعمة القبر المقدس القابل الحياة، وبطلبات القوات السماوية العقلية الإلهية العديمة الأجساد، وبتضرعات النبي الكريم السابق المجيد يوحنا المعمدان، والقديسين المشرفين الرسل الكلي مديحهم، وأبينا الجليل في القديسين نكتاريوس أسقف المدن الخمس الصانع العجائب شفيع هذا الدير المقدس، والقديسين المجيدين الشهداء الحسني الظفر، وبين الأبرار المتوشحين بالله، والقديسين الصديقين جدي المسيح لله يواكيم وحنم، وبين البار المتوشح بالله جراسمس الأردني الذي نقيم تذكاره اليوم، وجميع قديسيك اجعل طلباتنا مقبولة، هب لنا غفران زلاتنا، واسترنا بستر جناحيك، واطرد عنا كل عدو ومحارب، وسلم حياتنا يا رب، وارحمنا وارحم عالمك، وخلص نفوسنا بما أنك صالح ومحب للبشر. اغفر لي أيها الأخوة القديسين. الله يغفر لك أيها الأخوة. لنصلي من أجل سلام العالم، يا رب ارحم. من أجل المسيحيين الحسني العبادة الأرثوذكسيين، يا رب ارحم. من أجل أبينا وبطريركنا ثيوفيلوس ورئيس كهنتنا كريستوفوروس وكل إخوتنا في المسيح، يا رب ارحم. من أجل ملوكنا المحفوظين من الله وكل بلاطهم وجنودهم ومؤازرتهم في كل عمل صالح، يا رب ارحم. من أجل المتخلفين عنا من آبائنا وإخوتنا، من أجل الذين يبغضوننا والذين يحبوننا، من أجل الذين يخدموننا والذين يرحموننا، من أجل الذين أوصونا نحن غير المستحقين أن نصلي من أجلهم، من أجل عتق الأسرى ونجاتهم،
من أجل المسافرين حسنا في البحر والبر والجو، من أجل المطروحين في الأمراض، ونصلي أيضا من أجل خصب الأرض بالثمار، ومن أجل نفوس جميع المسيحيين الأرثوذكسيين، لنغبط الملوك الحسني العبادة ورؤساء الكهنة ذوي الرأي المستقيم والذين شيدوا هذا الدير المقدس، ووالدينا ومعلمينا وجميع المنتقلين من آبائنا وإخوتنا الأرثوذكسيين الثاوين على حسن العبادة هاهنا وفي كل مكان، فلنقل من أجلهم يا رب ارحم. اغفر يا رب للذين يبغضوننا والذين يظلموننا، عامل بالخير الذين يعملون الخير، وامنح إخوتنا المختصين بنا كل ما يطلبونه لخلاصهم وحياتنا بدية، وتعاهد الذين في الأمراض وامنحهم الصحة والشفاء، رافق المسافرين في البر والبحر والجو، وآزر الملك في كل أمر صالح، وأعطِ الذين يخدموننا ويرحموننا غفران الخطايا، والذين أوصونا نحن غير المستحقين أن نصلي من أجلهم بحسب عظيم رحمتك. أذكر يا رب الذين سبق رقادهم من آبائنا وإخوتنا، ونيحهم حيث يشرق نور وجهك. أذكر يا رب إخوتنا الأسرى، ونجهم من جميع الضيقات. أذكر يا رب الذين يثمرون ويعملون في كنائسك المقدسة، وهبهم كل وسائل الخلاص وحياة أبدية. أذكرنا نحن يا رب، نحن أيضا عبيدك الخطأ الأذلاء غير المستحقين، وأضئ عقولنا بنور معرفتك، واهدنا في سبيل وصاياك بشفاعة أمك الكلية الطهارة سيدتنا والدة الإله دائمة البتولية مريم وجميع قديسيك، فإنك مبارك إلى دهر الداهرين. صلوات أبانا القديسين، أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. آمين. الثالوث القدوس فليحفظ حياتكم أجمعين. آمين.